يعطيكم العافية صبايا وشباب. نحن بدرس البرودوي فيكتوريال et برودوي ميكس، تحديدا بأول إكزرسيس. بهذا الإكزرسيس بيعطيني 3 فيكتور U, V et W وبيطلب مني ريبوندي par vrai ou faux. بأول بارتي بيقول لي si U vectoriel V égale U vectoriel W, alors V égale W. Si on a U vectoriel V égale U vectoriel W, alors بجيب ال U vectoriel W اللي قبل الإيجال، بصير عندي U vectoriel V moins U vectoriel W égale 0 vecteur. باخد ال U en facteur، بصير عندي U vectoriel V moins W égale 0. حتى يكون عندي برودوي فيكتوريال ل 2 فيكتور égale 0، بده يكون يا اما ال U égale 0 او ال V moins W égale 0، يعني ال V égale W، ou bien حتى يكون عندي برودوي فيكتوريال égale 0، إذا ما كان واحد منهم égale 0 بيكون ال 2 فيكتور يعني ال U وال V moins W sont collinéaires. معناتها حتى يكون عندي U فيكتوريال V égale U فيكتوريال W، ممكن يا اما ال U égale 0 او ممكن يكون ال V égale W او ال U وال V moins W sont collinéaires. معناتها ما ضروري بس يكون ال V égale W، alors c'est faux. بنتقل على البارتي الثانية. si U vectoriel V égale 0 alors U égale 0 ou V égale 0. نحن بنعرف si U vectoriel V égale 0 alors ou bien U égale 0 ou bien V égale 0 ou bien U et V sont collinéaires. معناتها ما ضروري يكون ال U égale 0 أو ال V égale 0، ممكن يكون ال U وال V sont collinéaires، alors c'est faux. بالبارتي 3 بيقول لي U scalaire V vectoriel W égale U vectoriel V scalaire U vectoriel W. حتكون هيدي الإيجاليتي على طول فري. شو ما أخذت الفيكتور U و V و W لازم يكون ال U scalaire V vectoriel W بيساوي U vectoriel V scalaire U vectoriel W. أنا رح آخذ 3 فيكتور. رح آخذ الفيكتور U عنده كوردوني 1 0 1، الفيكتور V عنده كوردوني -1 1 0، والفيكتور W عنده كوردوني 0 1 1. راح اجيب ال U سكالير V فيكتوريال W. حتى اجيب ال U سكالير V فيكتوريال W هذا بنسميه برودوي ميكس. بحط الكومبوزون للفيكتور U، بحط الكومبوزون للفيكتور V، بحط الكومبوزون للفيكتور W. باخذ ال 1 بشيل اللين والكولون اللي بقلبه ال 1 وبجيب الديترمينون الباقي 1 moins 0 égale 1، 1 fois 1 يعني c'est égal 1. موان باخذ الزيرو بشيل اللين والكولون اللي بقلبه الزيرو، بفضل عندي هيدا الديترمينون بضربه بزيرو بيطلع ايجال زيرو. برجع بشيل اللين والكولون اللي بقلبهم الان، بفضل عندي هيدا الديترمينون، هيدا موان 1 موان زيرو سي ايجال موان 1، موان 1 فوا 1 سي موان 1. بيطلع الور البرودوي ميكس ايجال 1 موان 1 يعني ايجال زيرو. هلا انا بدي اشوف اذا اليو سكالير في فيكتوريال دبل بيساوي U فيكتوريال V سكالير U فيكتوريال W. راح نجيب ال U فيكتوريال V، بحط أول شي الفيكتور دو لا باز، برجع بحط الكومبوزون للفيكتور U وبحط الكومبوزون للفيكتور V. باخد ال E بشيل اللين والكولون بقلبه ال E وبجيب ديترمينون الباقي 0 moins 1 c'est égal moins 1 fois I c'est égal moins I. برجع باخد الجي بشيل اللين والكولون بقلبه الجي وبجيب الديترمينون الباقي 0 plus 1 c'est égal 1، 1 fois moins j c'est égal moins j. برجع باخد الكا بشيل اللين والكولون اللي بقلبه الكا، بفضل عندي هيدا الديترمينون 1 moins 0 c'est égal 1 fois k c'est égal k. معناتها ال U vectoriel V c'est égal moins I moins j plus k. On cherche aussi U vectoriel W. ال U vectoriel W بحط الفيكتور دو باز اللي هن ال E وال G وال K، بحط الكومبوزونت لل U وبحط الكومبوزونت لل W. باخد ال E بشيل اللين والكولون اللي بقلبه ال E وبجيب الديترمينون الباقي 0 moins 1 c'est égal moins 1 fois I égal moins I. برجع باخد ال G بشيل اللين والكولون، بفضل عندي هيدا الديترمينون
1 moins 0 c'est égal 1 fois moins j c'est égal moins j. برجع باخد الكا بشيل اللين والكولون اللي بقلبه الكا بفضل عندي هيدا الديترمينون 1 moins 0 c'est égal 1 fois k c'est égal k. بيطلع عندي u vectoriel w c'est égal moins i moins j plus k. هلا بجيب السكالير بيناتهم يعني on cherche u vectoriel v سكالير u vectoriel w. نحن بنعرف البرودوي سكالير entre deux vecteurs بيساوي x x prime plus y y prime plus z z prime. يعني c'est égal moins 1 fois moins 1 c'est égal 1 plus moins 1 fois moins 1 c'est égal 1 et 1 fois 1 c'est égal 1. بيطلع alors le produit scalaire égal 3. بلاحظ انه u scalaire v vectoriel w هي 0 معناتها différent que u vectoriel v scalaire u vectoriel w اللي هي 3. alors c'est faux. بالpartie 4 بيقول لي u vectoriel k est un vecteur parallèle au plan x ou y. أنا بعرف ال u vectoriel k est un vecteur orthogonal à u et orthogonal à k. عطول le produit vectoriel هو vecteur orthogonal على ال u و orthogonal على ال k. بما أنه ال u vectoriel k orthogonal على ال k وال k orthogonal au plan x ou y هيدا بيعني ال u vectoriel k parallèle على البلان x ou y. أنا معي ال u vectoriel k orthogonal على ال k لأن هو orthogonal على ال u orthogonal على ال k. بما أنه هو orthogonal على ال k ومعي ال k orthogonal على البلان x ou y صار ال u vectoriel k parallèle على البلان x ou y. alors c'est vrai. بالpartie 5 بيقول لي si k scalaire u vectoriel v égale 0 alors u vectoriel v est normal à y au z. نحن بنعرف إذا ال k scalaire u vectoriel v égale 0 alors ال k وال u vectoriel v sont orthogonaux. بما أنه j هو vecteur orthogonal على ال k معناتها أنا فيني أعتبر ال u vectoriel v هو collinéaire على j أو هو بيساوي j. يعني أنا فيني أعتبر ب k particulier بما أنه j orthogonal على ال k فيني أخذ أنا ال u vectoriel v هو الفكتور j. وأنا بعرف الجي مانو نورمال على البلان y او z. الجي مانو نورمال على البلان y او z. الفكتور e هو الفكتور اللي هو نورمال على البلان y او z. هذا بيعني ال u vectoriel v n'est pas un vecteur normal au plan y او z. لأرجع أنا أثبت الفكرة بشكل تاني. أنا إذا عندي ال k scalaire u vectoriel v égale 0 هذا بيعني ال k وال u vectoriel v sont orthogonaux. أنا معي j هو فيكتور أورتوغونال على ال k. يعني أنا فيني أعتبر ب k particulier إنه ال e فيكتوريال v هو j. من ناحية تانية أنا بعرف ال j مانو نورمال على البلان y او z. الفيكتور e هو النورمال على البلان y او z. إذا أخذت أنا ال e فيكتوريال v هو j معناتها ال e فيكتوريال v مانو نورمال على البلان y او z. alors c'est faux. بالبارتي 6 k scalaire e فيكتوريال k égale 0. أنا بعرف ال e فيكتوريال k هو فيكتور نورمال أو أورتوغونال على ال u وعلى ال k. بما أنه هو أورتوغونال على ال k معناتها البرودوي سكالير لهدول الدو فيكتور إيجال 0. دونك سي فري. لأن أنا بعرف إذا عندي دو فيكتور أورتوغونال البرودوي سكالير لهم بيكون إيجال 0. بالبارتي 7 e فيكتوريال j فيكتوريال k إيجال 0. أنا بعرف الجي فيكتوريال k هو فيكتور أورتوغونال على الجي وأورتوغونال على الك. هذا بيعني إنه الجي فيكتوريال k هو فيكتور أورتوغونال على البلان y أو z. من ناحية تانية أنا بعرف كمان ال e هو فيكتور أورتوغونال على البلان y أو z. معناتها ال e والجي فيكتوريال k sont collinéaires. لأن إذا معي أنا دو فيكتور أورتوغونال على نفس البلان هدول الدو فيكتور بيكونوا دو فيكتور كولينيير. إذا هني دو فيكتور كولينيير معناتها البرودوي فيكتوريال لهم إيكال 0. لأن الرجل بتقول إذا عندي u و v sont deux vecteurs collinéaires alors les produits vectoriels u vectoriel v c'est égal 0. كما حتى نرجع نثبت الفكرة
أنا عندي جي فيكتوريال ك هو فيكتور نورمال على الجي ونورمال على الك. هيدا الجي وهيدا الك، الفيكتور اللي هو نورمال على الجي ونورمال على الك هو فيكتور نورمال على البلون Y أو Z. بما أنه أنا معي الإي هو فيكتور نورمال على Y أو Z، معناتها الجي فيكتوريال ك هو فيكتور كولينير مع الإي. إذا هو كولينير مع الإي معناتها البرودوي فيكتوريال إيجال 0. دونك سي فري. بالبارتي 8 بيقول لي إي سكالير جي فيكتوريال ك إيجال 0. نحن بنعرف الجي فيكتوريال ك هو أورتوغونال على الجي أورتوغونال على الك، معناتها الجي فيكتوريال ك هو أورتوغونال على البلون Y أو Z مثل ما قلنا قبل. بما أنه هو أورتوغونال على البلون Y أو Z معناتها هو كولينير مع الإي. إذا كولينير مع الإي معناتها البرودوي سكالير ما بيكون إيجال 0. حتى يكون البرودوي سكالير إيجال 0 بده يكونوا هيدول دو فيكتور أورتوغونال. دونك سي فو. بالبارتي 9 بيقول لي إذا عندي فيكتور U de coordonnées alpha, bêta, gamma, alors le produit mixte de I avec les vecteurs U et J est indépendant de alpha et bêta. نحن حتى نعرف إذا هيدا البرودوي ميكست هو indépendant de alpha et bêta رح نعمل كالكول لهيدا البرودوي ميكست. الكومبوزونت للإي هني 1 0 0، الكومبوزونت للU هو عاطيني اياهم alpha bêta gamma، والكومبوزونت للجي هني 0 1 0. إذا بدي أجيب هذا الديترمينون باخد ال1 بشيل اللين والكولون اللي بقلبه ال1، بفضل عندي 0 موان جاما فا 1 يعني سي إيجال موان جاما. برجع باخد الزيرو بضربها بالديترمينون الباقي بيطلع عندي 0، وهيدي الزيرو بضربها بالديترمينون الباقي بيطلع عندي 0. بيطلع البرودوي ميكست إيجال موان جاما. بما إنه ما بقلبه لا ألفا ولا بيتا معناتها هيدا le produit mixte est indépendant de alpha et bêta. Alors, c'est vrai.